هلا هلا بنات، شلونكم؟ شو اخباركم؟ مشتاقة لكم، رجعت لكم فيديو جديد. اتمنى منكم تشاهدون فيديونا للنهاية. بنات، واللي ما مشترك بالقناة يشترك وخلوا لي تعليق واعجاب. بنات، تعليقاتكم واعجاباتكم ترفع لي الفيديو وتخلي اكبر عدد من العالم يشوفه ويشتركوا بالقناة. بنات، وهدفي اوصل لل500 ان شاء الله، بفضلكم وبجهودكم اوصل لل500 حبايبي. وحبيت أشكر المتابعين القديمين والجدد، كلش ممنونة من عندكم وأشكركم من كل قلبي. كلمة الشكر كلش قليلة بحقكم، وإن شاء الله بفضلكم وبجهودكم أوصل اللي أنا أتمناه وأوصل للمكان اللي أنا أستاهله إن شاء الله. حبايبي، حبيت أشارككم هنا الفيديو شوي مشتريات وروتين مثل ما شفتوا بنات، وتعزيل المسواك، إن شاء الله يعجبكم. بنات، اشتريت هاي المشتريات البسيطة. بنات، اشتريت هاي المعاصم على 1000 دينار، كلش حلوات ومريحات باللبس. وهذا بنات القطن مالت مزيل المكياج على 1000 دينار اشتريتين. وهذا الكاكاو بنات اسوي من عنده نوتيلا واسوي من عنده كريب وكيك، فهم على 1000 دينار. واشتريت هم هذا الشب هم على 1000، وهاي الحبة السوداء على 1000 دينار. بنات، أنا ما اشتريت الشغلات ما أحتاجها، هذين الشغلات اللي أحتاجهن دائما بالبيت ولازم يكونن متوفرات بالبيت اشتريتهن. وهاي بنات الأكياس الخاصة للشاي كلش مفيدات ومريحات. بنات، من تردون تسوون شاي تخلون بيها شاي، ومن تردون تغسلون القوري، تشيلون بس الكيس الداخل وتذبونه وتغسلونه. وهذا المدخل بنات، أنا كان عندي واحد بس خرب، واشتريت هذا بمكانه على 1000 دينار. وهاي بنات الكوابة، أنا ما عندي كوابة بالبيت فمحتاجة كوابة، هذا على 1500 بنات، وهذا على 1000 دينار منمع الجام. وهاي بنات السليق اشتريت الباقة على 1500، وهاي وياها اشتريت خضرة على 500، هذا الخضرة والسلق صار 2000 دينار. بنات، جيت من السوق لقيت زوجي خطيها مسوق لنا هذا الخيار، طماطم، فلفل، جايب لنا بتيتة. بنات، احنا نجيب بتيتة كلش هواي لان الجهال يحبون البتيتة. شوفوا بنات، هذا نسيت ما صورته لان كان بعلاقة واحدة. هذا بنات، شوفوا هذا الدود الفارسي ترس البيت ترس، اخلي بهالدواء وارد اللي ورا كل هذا وما يفيد وياه. وهنا نقول لكم بعد السلامة.